C'est anti-pédagogique. On ne peut pas mettre dans une classe, que ce soit في les lycées ou يعني يديروا قسم يخيروا القسم والأساتذة المخيرين وولادهم في قسم. Ça se fait mais c'est malheureux. Normalement تجي قرار وزاري. Normalement la circulaire existe. Un professeur ne doit pas enseigner son enfant. Ça existe, mais ce n'est pas appliqué. Ken Hadja, c'est appliqué. Il faut appliquer les lois, non? On demande à un élève de suivre le règlement et il va dire le règlement, il faut leur donner raison. رغم أوجه النظر التي عبر عنها كل من تحدثنا معهم حول تعريف الظاهرة والكشف عن أسبابها، إلا أنه لا ينبغي أن نغفل نقطة هامة، وهي أن الطفل تحيط به تكنولوجيات ووسائل إعلام وألعاب من شأنها أن تحول الطفل البريء إلى مجرم صغير. كما أساسيتي تاع الكوابس الدمومات كاين بلاك كاين ريزيدونت ايفل كاين بزاف لي فيلم الافلام والانترنت والافلام كل ما هو السينما سواء DVD أو سينما أو تلفزيون. عندما يكون الفيلم والتلميذ يشوفه بزاف يعني مدمن على هذا النوع من الأفلام، وتولي هذه الأفلام ما تأثرش فيه نفسيا، وتولي حتى عنده طريقة تعامل، أي أنه ما يعرفش يدير الفرق ما بين السلوك الطبيعي والسلوك العنيف. دخل الشيخ يكسر الزاد، يغلق تاقف وتكسر الزاد. نيو اللي تسمى في البلافون. كل يدخلوا المواس. كاين يعني. كيفاش دايرين هادو يدخلوا المواس؟ مافيا ولا كيفاش؟ كاين مافيا حافية. كاين مافيا كاين وكاين. كي يدخل زعما هاد المافيا يروحوا معاه قايد. يروح يريحوا معاه في الكرة يريحوا مليك فلاك. ذكرى كي تجي جماعة تضربني نقول لها ما تضربينيش، تقول لي لا اختش انت الاخر وحده خلاص فايتني انا فايتها في الطول، يا تقول لي جيت تضربني شيخه جيت فايتني في الطول، فايتها في الطول ما حبط راسي باش تشوفها جيت تضربني ما جاياش. لاحظنا بعض الظواهر الاجتماعية والظواهر الطبيعية اللي أثرت كثيرا على شخصية الجزائري، وكنا قلنا للكثير من المسؤولين بالكوا بأنه حاولنا أننا ندق جرس الإنذار ونقول لهم إذا لم تهتنوا بهذا الشعب حاليا سوف تكون ردود الفعل من على 10 سنوات راح تكون وخيمة جدا. وقلنا وأنا أتذكر وأنا قلتها لمسؤول، إذا لم نعتني بهذا الشعب سوف نرى في ديدوش مراد أو في أي حي من الجزائر أطفالنا اللي راهم دوك صغار يصبحوا مراهقين وسوف راح يضربوا بالسيوف وبالخناجر. وهذه كانت عندها 10 سنين و11 سنة ملي قلنا هذه الأشياء. فرغبة الطفل التي لا تخلو من البراءة في أن تطبق كل ما يراه من مشاجرات واستعمال للأسلحة على أرض الواقع، وأن يتحول من طفل هادئ إلى متقمص لشخصية ما تجعله يجسد الأدوار بكل احترافية وبأدق التفاصيل ليصبح البطل بين أصحابه يهابه الجميع، ويحول بذلك ساحة المدرسة إلى مسرحا لاستعراض قوته. كاين بزاف لي فيلم شفتهم تاع خلايا. وتحبوا كيما تشوفون تحبوا تلعبوا هكذاك؟ عندي. وحدي ومع اصحابي نحب نلعبهم. بيقول عندنا عامين خرجنا دفتر نصوص تحرك حرقوا خرجوا هذا خرج كونسي ديسيبلين ما دخلوش عامين 3 سنين 3 ايام. 3 ايام ما حرقتوا حرقناه. كنا شيخة ولا كنا خارجين من المسيد هذاك النهار حرقناه دانا يجوا تاع المسيد سكارف شيوخة شي يعاودوا يكتبوا كاع لي لوص تسمى باك كي تحرق دفتر النص تسمى الشيوخ هذوك هما شوفي كل جورنيه كل ما نقراو يكتبوا تسمى دوك هما لازم يعاودوا بداو يحلفوا فينا سكارة تسمى يضربونا منا خلفوا فيهم. بعض الأحيان يخرج هذاك البركان والطفل لا يستطيع أن ما يقدرش يتمسك في نفسه، هو ماهوش حاب يدير هكذاك، ولكن كل ما هو مكبوت يخرج ويقدر يخرج بصفة عنيفة جدا.
صراعات التلاميذ في المدارس العمومية، واتجهنا إلى إحدى المدارس الخاصة بأعالي بوزفيعة بالعاصمة. مدرسة ليغليسين هي واحدة من المدارس التي تسعى لتحقيق الانضباط، إلا أن ذلك لم يمنع بعض الحالات الشاذة التي صادفناها أثناء قيامنا بالروبورتاج، والتي صدرت من تلاميذ مراهقين. En réalité, dans les écoles privées, il y a plus une ambiance familiale d'accueil des élèves. Les enseignants encadrent des groupes moins importants que dans le public. Lorsque nous comparons les effectifs, nous, au lieu d'avoir des classes à 40-45 élèves dans lesquelles se passent beaucoup de problèmes avec les enfants, nous en avons moins, nous avons un maximum de 20 à 25 élèves par classe. Donc, par conséquent, l'encadrement se fait d'une meilleure façon et les enseignants connaissent tous leurs élèves, un par un, et sont à même de gérer les problèmes qui peuvent survenir en matière de violence. أنصار التعليم الخاص يعتقدون أن سلبيات التعليم الحكومي تبرز من خلال الازدحام في المدارس، إلى جانب تدني مستوى الاهتمام بالطالب ومقدار تفاني المدرس. En termes d'horaire, l'élève passe plus de temps avec nous qu'avec ses propres parents. De ce fait-là, nous le connaissons mieux parfois sur certains aspects. Il peut avoir une attitude complètement différente à la maison. Il peut exprimer des choses à l'école qu'il n'exprime pas toujours dans son milieu familial. Et ça doit être pris en considération par les éducateurs. الكل يحمل المسؤولية للآخر، إلا أن الجولة التي قادتنا إلى بعض المؤسسات التربوية فقد لفتنا أن التلاميذ يرجعون العنف إلى المدرسة، فيما أوليائهم يحملون المسؤولية للمعلم الذي بدوره يتبرأ من ذلك، لتبقى المشكلة تدور في حلقة مفرغة. كاين المؤسسات التربويه والله يعني انا ماشي باش نشهر ببلادي، ماشي باش نشهر بالمدرسه الجزائريه، ماشي باش نشهر، ولكن نعطيهم بالثبوت. كاين مدارس مؤسسات تربويه تحولت الى دور دعاره. التلاميذ ولادنا اسكو يروحوا يتربوا ولا يديروا حاجه واحده اخرى. كاين مؤسسات تربويه تلقى فيها اساتذه، الاستاذ قابض البورطابل ساعه وهو يهضر في التليفون. كيفاش يتربى الطفل؟ حنا رانا نشوفوا، رانا من التحت، رانا بالمحيط تاع المدارس. نوجهوه نداء الى المسؤولين تاعنا باش يفهموا باللي لازم في كل مؤسسه الحارس اللي يكون عند الباب تاع المؤسسه لازم يكون بلباس رسمي. ماشي نيبورت واحد يجي قدام المؤسسه ويقول انايا باش نحمي التلاميذ هذوك ولا نحمي المؤسسه هذه ما كاش منها. كل يوم نلقاو واحد، حنا كاولياء وما تعرفش، ما تفرقش بين الحارس والاخر. كيف وليدي يفرق بين الحارس ومنا؟ ما يفرقش. كل يوم يجيبوا له واحد جديد وبلا لباس تاعو رسمي، بلا الاخر ما يبانش في وسط التلاميذ. انا شوف رئيس اتحاد بصح صدقوني بالله وبالوثائق رسميه، انا عندي بنتي ميناصوها قدام ليكول بوثيقه رسميه، ميناصوها وتسرقوا لها مناقش داوها وقريب قلت لها لحوها داخلين كاف. هذه عندها 6 سنين. هذاك هو الشيء اللي خلاني ندخل تاع اولياء التلاميذ وندافع على التلاميذ. لكن اذا كان المعلم ليس محترم ما نقدروش نطلبوا من التلميذ انه يكون هكذا.